رانا نحوسوا، مشينا للشريعة ومشينا بلاص بزاف، بلايص باغيين نزوروهم ثاني، هادو اللي راح طاح فيهم الثلج، كيما شريعة وبزاف الصراحة وتيكزدا. والحمد لله ربي رزقنا هذه النعمة، راهي نعمه كبيرة كي راح يطيح الثلج وتطيح المطر وكاع وهذا الشيء كامل. نديروا مثلا كيما احنا عندنا ماكولات تقليدية نقولوا لها تاجله، وكاين ماكولة تقليدية كيما شخشوخه، وكل ايه كيما هادو الصوالح، كل الناس والعادات نتاعهم والتقاليد نتاعهم. في الثلج انا عجبتني الشريعة، روحوا حوصوا، روحوا نحوا على خاطركم شوية، روحوا كاين اصطاد. هذا البرنامج برعاية شركة بروتيليس لمواد التجميل. بروتيليس، الجمال للكل. دزاير تيوب، أول قناة إلكترونية في الجزائر.